استثنى النجم الإيطالي الصاعد في نادي ميلون ساندرو تونالي على زميله إسماعيل بن ناصر، مضيفا بأن تواجده إلى جانبه يدفعه دائما لتقديم الأفضل، خاصة وأنه نضج كثيرا داخل وخارج الملعب. واعترف تونالي بأنه تعلم كثيرا من بن ناصر وزميله الإيفواري فرانك كيسي، خاصة وأنه تابعهما كثيرا ودرس طريقة اللعب الخاصة بكليهما.